ولينا عودة مع حلقة جديدة من سلسلة جواسيس في قصر السلطان. اليوم معنا جواسيس من نوع خاص، الجواسيس اللي لبسوا ثوب الإسلام في سبيل الجاسوسية. في حلقة اليوم غادي نشوفوا زوج الجواسيس اللي استغلوا الدين وجعلوه طريقة للدخول المغرب والتوغل في أجهزة الدولة ونقل معلومات خطيرة عن المغرب. فشكون هما هاد الجواسيس وكيفاش دخلوا المغرب وشنو نوع المعلومات اللي حصلوا عليها ونقلوها لبلادهم؟ والبداية غادي تكون مع دومينغو باديا أو علي باي العباسي. هو جاسوس إسباني قام مهمة لصالح إسبانيا في الوقت اللي عرف فيه المغرب واحد تنافس شديد بين الدول الإمبريالية الناشئة آنذاك كإنجلترا، فرنسا، إسبانيا وهولندا. إسبانيا جندات بادية باش يدخل المغرب وكلفاتو باش يتواصل مع المولى سليمان وإقناعه باش يجعل مينائين من الموانئ الأطلنطية تحت النفوذ الإسباني، بالإضافة لمنح امتيازات تجارية خاصة لإسبانيا. قبل ما يدخل دومينغو باديا المغرب قام بمجموعة من التعديلات، منها تغيير هويته لشخصية مسلم وسمى نفسه علي باي وادعى أنه من سلالة الخلفاء العباسيين، وعمق معرفته بالتراث الشرقي وحاول يتقن اللغة العربية واللهجة الشامية وحفظ ما يتيسر من القرآن. دومينغو مشى لأبعد من ذلك، هو أنه ختن نفسه على يد طبيب يهودي بلندن. غادر دومينغو باديا إسبانيا يوم 29 يونيو 1803 ونزل بطنجة وقدم نفسه باعتباره تاجر حلبي وشريف عباسي رافض الاحتلال الترك لبلده سوريا. أبهر علي باي العباسي الجميع بالمظهر اللي كان كيوحي المكانة العالية والمرموقة، وخاصة أنه كان كيتنقل وسط حاشية كبيرة واعتقد الجميع أنه شخص بالغ الأهمية. علي باي العباسي مثل على المغاربة دور الشريف المتدين من خلال حضوره المستمر لصلاة الجمعة والتصدق على 12 متسول كل يوم والمواظبة على الصلوات بمختلف مساجد طنجة وبناء عدد من السقايات واعتبرها صدقة جارية، وهذا الشيء اللي جعله محط احترام الناس. وفي نفس الوقت كان دومينغو أو علي باي كيقوم بالمهمة التجسسية اللي كلفات بها إسبانيا من خلال تجول يوميا بأنحاء طنجة والاطلاع على تحصيناتها وأحوال الجنود والمدافع ودرجات التسلح. يوم 17 غشت 1803 كان يوم حظ بالنسبة لبادية، بحيث كانت تنبأ من قبل بحدوث كسوف شمسي بسبب إلمامه بعلم الفلك، وفعلا حصل كسوف ذاك اليوم. فاعتبروا المغاربة شخصية قادرة على علم الغيب والتنبؤ بالمستقبل، وكل شيء ولا كيهضر عليه بتقدير واحترام. وصلت أخبار علي باي للسلطان المولى سليمان وطلب على الفور مقابلته ولقاؤه، وما كان من بادية إلا أن غرق السلطان بالهدايا كالبنادق والبارود والأثواب الحريرية، المجوهرات، العطور الفاخرة، إضافة لمظل ملكي. أعجب السلطان بشخصية علي باي وولا مرافق رسمي للسلطان أينما حل وارتحل. وكيظهر أن المولى سليمان بالغ في إكرام علي باي العباسي وكان كيناديه بعبارة ولدي، وبالمقابل كان دومينغو كيسجل الملاحظات والتقارير عن المغرب والموانئ وكان كيعزز هذا بالرسومات والتصاميم، كما أنه اتجه لسالة والرباط عام 1804 ودرس تحصينات المدينتين وحالة الجيش وقوته وعدده ودرجة تسليحه. بالرغم من الحفاوة وحسن الاستقبال اللي حظى به بادية، إلا أنه كان كيطعن السلطان والمغرب من الظهر، بحيث كان في اتصال مستمر مع أعداء السلطان وكان كيحرضهم على الثورة، وأسس شبكة من الجواسيس لمعرفة أخبار القصر وأسرار رجال الدولة وكبار الأعيان. غادي تنكشف مؤامرة علي باي العباسي فاش غادي يزور الصويرة بعد ما طلب من السلطان زيارة قبر المولى محمد بن عبد الله والصلاة والترحم عليه.
لكن الحقيقة أنه كان عنده لقاء مع قنصل إسبانيا لأمر هام وطارئ يتعلق بتحديد تاريخ تمرد القياد ومكان إنزال سفن إسبانيا بالسلاح وطريقة إدخال السلاح للمغرب. هاد الزيارة لمدينة الصويرة حلات عيون المخابرات الأجنبية اللي كانت كتتابع خطوات علي باي العباسي، وتعرفات نواياه من بعد ما سلم المتآمرين معاه نفسهم للسلطان واعترفوا ليه بالتفاصيل. غادر بادية المغرب سنة 1805 بأمر من الملك شارل ملك إسبانيا، وتمت ترقيته إلى رتبة ضابط عسكري كبير. والغريب أن بادية غادي يسافر إلى الحجاز وحاز على ثقة شريف مكة وسمح ليه بتنظيف الكعبة وتعطيرها ولقبه بخادم بيت الله الحرام. ألف بادية كتاب سماه رحلة علي باي إلى آسيا وإفريقيا. توفي دومينغو بادية بالزرقاء بالأردن سنة 1818. الشخصية الثانية في حلقتنا اليوم هي القائد إسماعيل أو خواكين غارتيال، اسمين لشخصية واحدة. ازداد خواكين في كاتالونيا بإسبانيا سنة 1826، وهو من أسرة أرستقراطية. درس مختلف العلوم وحصل على الإجازة في القانون سنة 1851 واشتغل في المحاماة، لكن حبه للمغامرة جعله يتعلم اللغة العربية وإتقان لغات أخرى كالفرنسية والإنجليزية، وكان ميال لدراسة الآثار والمخطوطات العربية. وفي هذه الفترة وهي فترة حكم السلطان محمد بن عبد الرحمن، كان المغرب كيعمل على بناء الجيش على الطريقة الأوروبية من بعد هزيمة تطوان 1859-1860. انتهز خواكين الفرصة ودخل المغرب على أساس أنه خبير عسكري ويمكن المغرب الاستفادة من خبراته العسكرية. وطبعا دخول المغرب كان بمساعدة دبلوماسيي إسبانيا كالقنصل العام الإسباني بالمغرب اللي سهل عليه هذه المأمورية. كان الهدف ديال خواكين هو معرفة القدرات العسكرية المغربية بشكل دقيق، ومن جهة أخرى الاطلاع على أحوال البلاد. وباش يوصل لمكانة عالية بالمغرب بدأ بتقديم الهدايا وربط علاقات مع كبار رجال الدولة، وفي نفس الوقت ترجم بعض المؤلفات في الفن العسكري للغة العربية ونشرها بالأعيان والرؤساء، وادعى أنه مدرب حربي وخبير عسكري. قدم خواكين نفسه للسلطات المغربية كمرتد مسيحي هرب من الخدمة بالجيش الإسباني، وحلق راسه وطلق اللحية ودار عمامة كبيرة وبدل الاسم ديالو القائد إسماعيل. القائد إسماعيل أو خواكين غارتيال غادي يعزز علاقاته مع كبار رجال الدولة. هاد العلاقات اللي وصلاتو لأهم مستشار للسلطان اللي غادي يساعدو بزاف حتى عينو السلطان ملازم أول في المدفعية، ومن بعد قائد مدفعية حرس السلطان، وهو منصب سامي نادرا ما كيتمنح الأجنبي في ذاك الوقت. وهنا تاحت الفرصة لخواكين باش يدقق في تفاصيل الجيش المغربي، وخاصة أنه كان كيخرج مع حركات السلطان لإخماد ثورات القبائل المتمردة، بحيث جمع معلومات مهمة ودقيقة كوحدات الجيش وتنظيم الصفوف ومختلف الوظائف داخل الجيش المغربي، إضافة إلى الرواتب واللباس ومعلومات أخرى أكثر دقة. غارتيال ما كانش غير جاسوس عسكري، ولكن استطاع يقتحم المجتمع المغربي وتعرف على عادات وتقاليد المغاربة، ووصف وصف دقيق لمورفولوجية المدن اللي زارها كمدينة فاس مثلا. الجاسوس الإسباني من بعد ما حصل على المعلومات العسكرية كانت عنده مهمة أخرى، وهي استكشاف المناطق الجنوبية اللي كان الولوج ديالها صعب بالنسبة للأجانب. وفي هذه المرحلة غادي تقمص شخصية التاجر أو شخصية الطبيب حسب الظروف. وصل القائد إسماعيل أو خواكين لأكادير في غش 1864 من بعد ما تقمص شخصية التاجر كيبيع بعض السلع الخفيفة من الحلي والأساور. أما فسوس فهو تقمص شخصية الطبيب اللي خولت له الدخول لمجموعة من الأماكن والتعامل مع شخصيات مهمة. الجاسوس الإسباني جال المناطق الجنوبية
ووصل للواد نون وعرف بنفسه كطبيب، وبدا كيستقبل المرضى بمساعدة طبيب إسباني كان مستقر بالمنطقة، وأكيد هو الآخر كان كيقوم بمهمة الجاسوسية. وصل القائد إسماعيل لمناطق بعيدة في الصحراء كطرفايا والساقية الحمراء اللي توقف عندها، لأن التوغل في الصحراء ما كانش أمر سهل بسبب الاضطرابات والصراعات القبلية. قضى خواكين 4 سنوات في المغرب قبل ما يرجع لإسبانيا سنة 1865، واستطاع في هذه المدة يجمع ثروة من المعلومات عن المغرب وخاصة الوضعية العسكرية. توفي خواكين في قادس سنة 1879 عن عمر ما كيتجاوز 53 سنة. حلقة اليوم من سلسلة جواسيس في قصر السلطان سالت. تابعونا في حلقة جديدة وجاسوس جديد. إلى اللقاء.